السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام في كل مكان، يا رب تكونوا بألف صحة وسلامة وخير. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة أكل ميكس من المطبخ الهندي والمطبخ المصري الصعيدي، بس كان ميكس جميل جدا وهيعجبكم جدا. معانا فرخة ما يزيدش حجم الفرخة عن 2 كيلو، حطيناها في محلول النقع اللي هي ميه ملح سكر حبهان لورا قرفة وشرايح ليمون، وسيبناها اتنقعت فيها شوية، وبعدين غسلناها من محلول النقع وسيبناها في مصفى تصفي، وبعدين نشفناها بالمناديل علشان مش عايزين فيها ولا نقطة ميه، وحطيناها في طبق عميق كده علشان لما نحطها في التتبيله. ومعانا هنا بولة او طبق علشان نعمل فيها التتبيلة بتاعة الفراخ. معانا زيت زيتون هنحط منه 3 معالق كبار، ومعلقة كبيرة من الصويا صوص بس اللي هي متعددة مش الدارك، ومعلقة كبيرة من دبس الرمان، وهناخد بشر الليمونة دي بس هناخد القشرة الصفرة بس، مش هناخد القشرة البيضة علشان ما تمررش معانا. وهناخد من الليمونة نصها ونحط ونعمله عصير على التتبيلة بتاعتنا، يعني هنضيف نص ليمونة عصير، وهنحط بقى التوابل: معلقة ملح، معلقة بصل بودر، معلقة توم بودر، نص معلقة من الفلفل الاسود، معلقة من الزعتر، معلقة من بهارات الفراخ او ال7 بهارات، ونص معلقة من القرفة، معلقة من البابريكا، وربع معلقة من الشطة، ونص معلقة من الكربوناتو او بيكربونات الصودا، وفي كمان معلقة روزماري لو انتوا حابين تضيفوها. قلبنا التتبيلة كويس علشان الملح بتاعنا يدوب، وبعدين هنضيف التتبيلة على الفراخ، وهنتبل الفراخ بتاعتنا من بره ومن جوه، ومش هنسيب ولا جزء فيها غير لما نتبله. التتبيلة بتاعتنا دي تتبيلة هندي، بيتبلوا الفراخ ويبهروها زي ما انتم شايفين كده، وبيسيبوها ربع ساعة في التتبيلة في التلاجة علشان الفراخ تشرب من التتبيلة، واللحمة بتاع الفراخ نفسها تبقى متطعمة من التتبيلة. هنحطها بقى في التلاجة ربع ساعة، وبعدين نرجع تاني زي ما انتم شايفين كده قعدت ربع ساعة في التلاجة. شايفين الفراخ شاربة التتبيلة ازاي؟ الحقيقة هما لما بيسووها بيجيبوا سيخ حديد وبيحطوا عليه الفراخ، وبيعملوا حفرة في الارض وبيولعوا حواليها نار وبينزلوا السيخ الحديد بالفرخ. لكن انا طبعا مش هعرف اعمل كده، فحطيت الفراخ على القطعة دي بتيجي بالصينية بتاعتها دي، وحطيتها في الفرن بتاع البوتاجاز عادي. هثبت كمان الأجنحة بخلة أسنان علشان الأجنحة ما تبعدش عن الفرخة يبقى شكلها غريب. دلوقتي الفرخة بتاعتي حطيت عليها بقية التتبيلة اللي كانت في الطبق، وهاخدها احطها في فرن مسخن مسبقا على درجة حرارة 200 على الرف اللي فوق الصاجة على طول. بس قبل ما احطها في الفرن هضيف لها مية مغلية علشان تبقى محافظة طول الوقت على ان الفراخ بتاعتي تبقى طرية وتستوي كويس من بره ومن جوه. كمان وضعها على السيخ بالشكل ده بيخلي الفراخ تستوي معايا وما تاخدش وقت في السوى. كمان الكربونات اللي احنا حطيناها هتخلي الجلد بتاع الفراخ يبقى كريسبي ومقربش كده من بره. لغاية بقى ما الفراخ حطيناها في الفرن تستوي مع نفسها. هنعمل بقية الاكل. اول حاجة هعمل شوربة كشك. انا مش عارفة منكم كتير يعرفوه ولا لأ، بس هو الكشك مشهور جدا عندنا في الصعيد، وبيتعمل بكذا طريقة من ضمنها الشوربة بتاعة الكشك. طعمه بيبقى جميل قوي، بنعمله جنب اي اكل بيبقى لطيف جدا. معايا هنا 5 حبات من الكشك، هاخدهم اغسلهم غسلة كويسة كده تحت الحنفية. مش هفركهم، هغسلهم بس، وبعد ما اغسلهم هضيف عليهم مية تغطي وش الكشك بتاعنا، وهسيبهم على جنب في المية دي، مية عادية خالص من الحنفية، لغاية ما هنلاقي الكشك بصوا شكله اتغير بالشكل ده وبقى طري معانا مش ناشف، ولما بنعمله كده بيتفتت من بعضه. طبعا انا مش هفتته
لان انا اولا عايزه اشيل من عليه الميه اللي هو منقوع فيها، كمان مش هفتته عشان اعرف اصفيه ما يتوهش مني في الميه. هكون محضره 4 كوبايات من الشوربه، شوربه لحمه، شوربه فراخ، اي شوربه انت بتفضليها. وهفرك الكشك بالشوكه بعد ما اصفيه بالشكل ده، وهحطه على الشوربه، وهسيب الكشك يغلي على جنب. وهبدأ اجهز الرز بتاعنا النهاردة رز حبة وحبة، او رز منقط، او رز مخلط، زي ما كل بلد بتسميه. مفيش مشكلة من تسمية الرز بتاعنا. كمان حطينا زبدة اول ما ساحت، ضفنا مقدار كبشة صغيرة من الرز، وسيبنا الرز في الزبدة يتقلب لغاية ما وصل للون البني ده. وبعدين ضفنا عليه بقية كمية الرز مغسولة ومتصفية، يعني مثلا قد كف ايدينا كده رز نحمره ونخلي لونه بني على كوبايتين من الرز. كمان هنحط الملح بتاعنا حسب ما احنا بنحبه، ونظبط الملح ونقلب الرز مع الملح كده تقلبتين. واول ما الرز يفلفل معانا بالشكل ده، هنضيف عليه المية السخنة. وطبعا معروف ان الرز المصري لكل كوباية رز كوباية مليانة من المية. هغطي الرز واسيبه على جنب، ونرجع نشوف الكشك بتاعنا. شايفين قوام الكشك سايل ازاي؟ كده الكشك بتاعنا استوى في الشوربة والفريك بتاعه بدأ يبقى طري كده واحنا بناكله. هجيب بقى معلقة كبيرة من النشا، وهسيلها في شوية مية صغيرين، ربع كوباية مية، وهضيفها على شوربة الكشك علشان الكشك ياخد معانا قوام تقيل شوية. ادي الرز بتاعنا شرب المية بتاعته. هحطه على نار هادية، واحط تحت منه شياطة، وهسيبه يستوي على جنب. والكشك وطينا عليه خالص علشان خاطر يستوي شوية مع النشا، علشان طعم النشا ما يبقاش باين. وادي الفراخ بتاعتنا استوت واتشوت، واللي في الطبق ده طبعا البابريكا والدهون اللي نزلت من الفراخ بتاعتنا. ودي كده كانت الوجبة بتاعت النهاردة، رز حبة وحبة وشوربة كشك على الطريقة الصعيدي. كمان فراخ متبلة ومبهرة على الطريقة الهندي. كمان عملنا معاهم بطاطس ويدجز. انا هحط لكم لينك لطريقة عمل البطاطس الويدجز تحت الفيديو ده. بطاطس متبلة ومقرمشة جميلة جدا، برضو بتتعمل في الفرن. انا لما عملتها جهزتها في الصينية بتاعتي وحطيتها جنب الفراخ وهي بتستوي، وعملنا الرز والكشك مع بعض. اكلة ما خدتش وقت، وكان طعمها حلو، وكان ميكس بين المطبخين. ادانا وجبة لذيذة جدا وعجبت كل اللي كل منها. واحب ان كل اللي داق شوربة الكشك دي يقول رأيه في تعليق تحت الفيديو. وخلصت وصفة النهاردة. ولو وصفة النهاردة عجبتكم اتمنى تعملوا شير ولايك للفيديو، وتدوسوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم مننا كل جديد. واترككم في رعاية الله وامني، واشوفكم في يوم جديد بفيديو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.